سياسي تانا مجرشت اكزام مالتي سلازم تاخذ حتى دلخ بزعبو يير 11 مالت جايز ابزعد ازي اقداسيتي مهنياتو نعسات حدا عمت انتم قلعوا تريفكم حارفكم اي بهالنيو تحاد خصعر صنح تحاد دقيس صنح كلهم بحان سابيهم عسات حدا خفل تبصحوا اي فلاليوم نيم حليف كان تريف كان يلوم كلاس 9 فعاتنا حماقات እንዳበሉ فلاليوم مخلو ግን زيري خمسي خمو خدق مالك كذا عمت اي بهالنيو ስለዚህ እቶም ቆልዑት ምትራፍ ላይ ፈልጥዎ ጸንሑ ኣብ 10 ሓደ ክፍሊ ግን GCS ዝበሃል ፈተና ይፍተኑ ቀንደቲ ቀንደ ኣነ ዘዳልዎም ቆልዑት GCS ጽቡቕ ነው ሰርሑ እዩ ስለዚህ ታ GCS ኣብ 10 ሓደ ክፍሊ ከም ናይ ዓድና ማትሪክ ማለት እዩ ቅድሚ ሕጂውን ማትሪክ ዲዩ ጀነራል ዲዩ ብዙሕ ኣብ ቲክቶክ ተዘራሪብና ለኔርና ኢና ግን ብማትሪክ ድሓን ንኽዶ ኣብ 10 ሓደ ክፍሊ መጽሓፍካ ትፍተኑ ፈተና ማትሪክ ናይ ዓድና ድሓን በሎ ከም ኣላቶም حجب آتهم كحلفوا تصنحوا يحلفوا كترفوا تصنحوا يترفوا مالتي شو عم حالفون مسترفون ما قد بينهم دخلوا توم زحلفون أنا بزحلفوا كل جخلوا استرفوا أم نايسترفوا كل جخلوا حجتهم مسترفوا كل حجة تريفهم مثل زي فولتو حدش نقري خب دومي usually ثلاث مسبولو دقوموا يبهاليهم كسب 10 شمون هذا أكل عدميهم مهنيات مجمع في تنواخلوا ثاماتريك 10 شدش عدميهم لذلك كسب 10 شمون ته دقوموا يوم زبهالو بعد بحقون ماتسن انجلش فلاين حردي حلفو بحقي يقدو ديوم ولا ديوم ندحر نغو زي فانو من تمرتي نتم ولدي خات دولولو ودخم ياتون قالكم ياتوت اندابلكا ስለዚህ يقدو ديوم كوليج تمريسوم كدغمو ونه تسترفو ግን መብዛሕትኦም كدغمو خلو يترفيهم እንደገና አብአታ ጸገም እንደገና يترفيهم ስለምንታይ ተልኩምኒ شلل كبلو حصنيحم ኮይኖም ነዊሕ ዓመት በሓንት ዓመት ዝዕረ ብልሹ በሓንት ዓመት ዝዕረ ዝፈረሰ መንደ ኣይኮነን قالات مرز كساينه ندحر دا ابتاشعي شلل يلقو قلعه تمرتي اب 10 ندحر شلل لما اب 10 حدا ندحر شلل لما ولا بزين عامتات زين طرح 3 عامت شلل زبلو قلعه تريفه ما حانت عامت كحلفو ايكلني مبزحت غزي ازيوم حاجه سيدي رخيبوم وي بوشطم بقعت لي صنيحوم እንደገናው ይተርፊዮም ሕጂ ክልተ ግዜ ምስተረፍቶም ቆልዑት ተስፋ ይቆርጹም ተሪፍ ካድ በሃል ሰሚዕ አመሰ ዘይፈጥና 10 ሓደ ዓመት حنسب شو حتى كذا ثلاثة كذا مسترفو تصفاي قرصو طبا يغيرو بزح ነገር ይሽዑ ደغير مالتي እቶም ወለድ አፍ طريق ጸኑ حمت ኮይኖም بفلاي هندبت ይሽዑ ቆልዓ ስታክ ኾና ኣብገዛ ጓል ዲያ ወዲ ኣብታ 16 ኣኺሎም 18 ኣኺሎም ነብሶም ኩሉ ዝግብኦም ግዜ ተቆልዓ ስታክ ኾና ኣብገዛ ኮሌጅ ምስ መሓስቶም ኮዲ ኮልኒም ስለዲ ሓለፉ ኣይፍቀዶምኒ ኣብቲ ናይዚ ሓለፉ ኮሌጅ ማለት ዩኒቨርሲቲ ካኣቱ ይኮልኒም بفلاي ماتسن انجلش ندحر زي بلوم يونيفرسيتي خاطو ايكولنيم بخم اتا عنتو يدبلكا يا مني هاشمكا GCSE دو ليفل 2 دبلكا او يد مصت فلليو سو بزح ነገር ይዞለ ጋይስ ኩተርፍ ኸለው አኒ ደሓን ዝኾነ ተራርፋሉ ሕማቅ ተራርፋሉ ደሓን ዝኾነ ተራርፋ GCSE ድጎሙ ወይም ድባሃሉ እንድሕር ሕማቅ ተራርፋ ተሪፎም ግን GCSE ብቃዕታ ኮንኩም ተባሂሎም ኣብ ፋንክሽናል ስኪልም ዝኣቱ ኩተርፍ ኸለው 4 እንደ ሓሊፍኩም ትብል ካብ 4 ስጋብ 9 ሓሊፍኩም ማለት እዩ سلسته تريفكم مالتها سلسته امصيس ترفه دحان GCS دغوم ويم دبحالو كلته امصيوم ترفو وي كاون تحت امصيوم ترفو انت يخلو لGCS بقعتكم تباهيلم اب فانكشنال سكيل دملوس فانكشنال سكيل كم زخلاتنا سديدنا ناتو او مالتي سلازي حد قول عبز عاد تويلدو عبيو ندحر دا 17 عامت بس جبره نا فانكشنال سكيل تو ليفل 2 تو ليفل 1 ليفل 2 تو دحر تباهيلم اذا بزح دامج يغبرلهم جايز كنفلط سلازي 10 حدا يير 11 يا زبالكو غالي سوسي مالتي بخوم ايه يير 11 سكاب حجيت فولت استايلو دونك يخلى خيزيا اي دونت نو